دعا رئيس حركة النهضة راشد الغنوشي اليوم مجلس نواب الشعب إلى ضرورة مراجعة الإجراءات الإدارية وتطوير القوانين المرتبطة بدفع الاستثمار وبعث المشاريع بهدف تسهيل عملية خلق مواطن استثمار وفتح باب التشغيل أمام الشباب اللي يمر بظروف اقتصادية صعيبة. وكان هذا على هامش حضوره في الملتقى الوطني القطاعي اللي تنظمه جمعية نماء بالتعاون مع مكتب الأعمال والاستثمار. مجلسنا التشريعي ينبغي أن يخفف هذه الإجراءات ويطور القوانين المتعلقة بالاستثمار. أيضا بنوكنا تحتاج، ما فعله رئيس الحكومة مهم جدا، يعني هو قرار ثوري كونه لا نشترط على الشاب الباعث للمشروع الاستثماري الا يشترط عليه أن 10% ولا 20% معناها رصيد يضعه سلفا، بينما هو ما عندوش باش ياكل. فنحتاج إلى مثل هذه الإجراءات الثورية. إذن موضوع التنمية موضوع معقد ويحتاج إلى أن يعالج من جهات تشريعية ومن جهات ثقافية ومن جهات إدارية.